السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بألف خير. اليوم غادي نقدم لكم الدرس الثاني من تعلم اللغة الفرنسية، وما فيها باس ندير واحد تذكير بسيط بالدرس الأول. شنو درنا في الدرس الأول؟ شفنا لا لتر دو الألفابي، شفنا الحروف الأبجدية الفرنسية، وشفناهم كيفاش كيتكتبوا اون ماجيسكول اي اون مينيسكول. كذلك شفنا لي فويال اي لي كونسون، وعرفنا شنو هما الانواع ديال النبرات، يعني لي زاكسون. اليوم باذن الله غادي نشوفوا في الدرس الثاني لي سيلاب. شنو هما لي سيلاب؟ لي سيلاب هما المقاطع الصوتيه. عندنا كل كلمه كتكون من مقطع صوتي أو عدة مقاطع صوتية، كتسمى دي سيلاب. لاش كتصلح هاد المقاطع الصوتية أو لي سيلاب؟ هاد لي سيلاب هي اللي كتعاوننا نديشيفريو أو لا نقراو واحد الكلمة، ومن خلال التقطيع ديال الكلمات غادي نستطيعوا اننا نوليو نقراو الكلمات والجمل، ولما لا من بعد النصوص بطريقه سهله وسلسه. مثلا نعطيكم مثال مثلا عندنا كلمه habitation. habitation شحال فيها من سيلاب؟ A B تا سيون. إذن فيها 4 ديال لي سيلاب. ان ماران، ماران، ماران فيها 2 ديال لي سيلاب. نشوفو مثال ثالث. مثلا طابل، طابلو، عندنا 2 سيلاب. فهمتوا؟ يعني هذه هي الطريقه باش تنقراو الكلمات، كنقطعوا الكلمه الحروف او الى مقاطع صوتيه كتمكننا من اننا نقراو هاد الجمل او الكلمات بسهوله. وبطريقه اخرى كيفاش كنحصلوا على هاد لي سيلاب؟ مثلا B plus A se prononce با. هاد با هو واحد المقطع صوتي، يعني une syllabe. Par exemple, F plus A plus I. غادي نطقوها في حتى هذا مقطع صوتي. مثلا نعطيو مثال B plus A égale ba, ou bien se prononce ba. Exemple, ballon, ballon. Maintenant, la lettre F plus A plus I se prononce fait. Exemple, fait, fait. هاد لا lettre ما كنقراوهاش. fait. La lettre C plus O se prononce co. Par exemple, comme, comme. La lettre
G plus I se prononce J. Exemple, girafe, girafe. بالنسبة à la lettre C ou la lettre G, C plus A se prononce K. C plus O se prononce Co. C plus I se prononce Si. C plus E se prononce Se. C plus U se prononce Q. يعني هنا عندنا لا لتر سي كيتغير النطق ديالها حسب لا فويل اللي جات معاها وكيكونوا لينا اون سيلاب. بالنسبه لا لتر جي حتى هي عندها دو سون. G plus A se prononce ga. G plus O se prononce go. G plus I se prononce J. G plus E se prononce je. وهادو حتى هما كيعطيونا دي سيلاب. نعطيو دي زيكزامبل. carré, carré. C plus A se prononce K. Carré, carré. عندنا comme, عندنا merci, merci. La lettre C plus I se prononce si. وهنا G plus A par exemple. garage عندنا هنا garage. شو عندنا une syllabe 2 3 هنا عندنا 3 syllabes. Ou la lettre G avec A se prononce ga, G avec E se prononce je. garage. اذا بهذه الطريقه كنديشيفريو لي مو ديالنا وكنديروا لهم يعني كنديروا لهم تقطيع صوتي وكيسهل علينا نقراو الكلمات بسهوله. نتمنى يكون فادكم الدرس ديال اليوم، وباش تستافدوا اكثر حاولوا ديروا تطبيق في المنزل ديالكم، يعني خذوا كلمات وديروا لهم التقطيع يعني سيلاباسيون باش تمكنوا انكم تقراو اكبر عدد ديال الكلمات. الى اللقاء فيديو قادم باذن الله.